مشاهدين قناة أم أنيس ديزاد، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. أثارت وحيدة قروج موجة من الغضب من المتابعين بعد أن صرحت في story عبر صفحتها على الانستغرام، وخرجت وهي تسب وتصف الشعب بأنه شعب حسود وأن لا قيمة له، ووصفت هؤلاء الناس بالمرحاض عافاكم الله. وهذا السلوك اعتبره البعض ليس من صفات ملكة جمال سابقة، ومثل هذه الألفاظ لا تليق بها. فيا ترى هل وحيدة قروج ستعتذر من الشعب الجزائري أو لا تبالي؟ لا تنسوا أن تشاركونا بتعليقاتكم على الفيديو. في الأخير مني لكم أحلى سلام. يعني نتوما ما تخلوا حتى انسان في كيفاش راني حنهضر، c'est grave. ما كفيتكمش انا دوك درتو لولاد الناس، ولاد الناس هادوك اللي شفتوهم يتصوروا معايا البارح، هادوك خاوتي الصغار، هادوك واحد فيكم ما يلحقهم لا ما يشركوا في فمهم. تقولوا قهويين، نتوما القهويين، ما كاش قهويين قدكم، كي الكاكا حاشاكم، حاشا السامعين، كي الكاكا نتوما والكاكا كيف كيف. هادوك اللي كنتو تهضروا عليهم وتضحكوا عليهم ما تلحقوهمش، هادوك بقرايتهم بتاويلهم بالمواهب ديالهم، فهمتوا؟ خي حسادين يا اخي، حتى في حب الناس وحسدتوني، يا لطيف. على بها ربي خلاكم غير تشوفوا، شوفوا للاتكم وسكتوا. هذا ما كان نقتلكم بالقنطه من الاخر. راكم كل يوم تبينوا لي القنطه ديالكم، كل يوم تبينوا لي بلي راني صح محرحرتكم. حاجة de rien جيتو تبارطاجيوها تهضروا عليا، ما عييتوش مني، ما عييتوش، ما عييتوش، قولوا لي ما عييتوش. واش خصكم؟ خصكم كاش خريه في فمكم باش تبلعوا فمكم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. حبطت ال niveau تاعي لل niveau ديالكم وجاوبتكم parce que انا والفتكم. mais هادوك les gens اللي تصوروا معايا كي يشوفوا هكاك باينة بلي ما يوالف، ماشي موالفين هذا الشيء، وباينه بلي تغيدهم اعمارهم. كيما قلت لكم نتوما والكاكا كيف كيف، نتوما تواليت من الاخر، نتوما انا هكا نعبز عليكم la chasse، تخلصوا تموتوا تحبسوا لتم. انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا.